السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله معز من أطاعه واتقاه، الحمد لله مذل من أضاع عمره وعصاه، أحمده حمدا يملأ أرضه وسماه، وأشكره على جزيل فضله وسوابغ نعماه، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأزكى تسليم إلى يوم الدين. وبعد أيها الأحبة، أسأل الله جلت قدرته أن يغفر لي ولكم ولوالدينا ولجميع المسلمين، كما أسأله سبحانه أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده معصوما، وأن يقال لنا في نهاية هذا المجلس المبارك: قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. وهذا فضل من الله ورحمة يؤتيه من يشاء، أن يجلس الإنسان في مثل هذه المجالس الذكر دقائق معدودة ثم يقال له: قم مغفورا لك. نسأل الله من فضله ونسأل الله من رحمته ونسأل الله أن يهدينا ويسددنا ويوفقنا لمرضاته. أيها الأحبة، لن نطيل عليكم بإذن الله دقائق معدودة، نتحدث حول موضوع مهم جدا أيها الأحبة، يبحث عنه كل إنسان، سواء كان هذا الإنسان ذكرا أم أنثى، مسلما أم كافر، كل إنسان يبحث عن هذا الأمر. وقد ضل كثير من الناس طريق الوصول إلى هذا الأمر أيها الأحبة. ما سوف نتحدث عنه أيها الأحبة هو عن السعادة. أين يجد الإنسان السعادة؟ هذه السعادة التي يبحث عنها كل إنسان، ما السبيل أو ما سبيل الوصول إلى هذه السعادة؟ الذي خلقني وخلقك وأوجدني وأوجدك في هذه الأرض هو أعلم بما يسعدني ويسعدك. إذن الطريق إلى هذه السعادة هو من عند من؟ من عند الخالق جل في علاه، الذي أوجدنا وهو أعلم سبحانه بما يسعدنا. فنذكر بعض الأسباب التي موجودة في كتاب الله وفي سنة رسوله وما أثر عن السلف الصالح، ونوجزها بإذن الله في 5 أسباب، منها سبب رئيسي يدخل فيها الأسباب الأربعة المتبقية، ونختم بإذن الله بما يسمى بمثلث السعادة. بمثلث السعادة. لماذا جعلناها على شكل عناصر أيها الأحبة؟ لكي تحفظ ثم تنقل إلى أهلنا وذرياتنا وجيراننا، ونبين لهم الأسباب الحقيقية للسعادة. أين نجد الحياة الطيبة، الحياة المطمئنة، الحياة التي سماها الله الحياة الطيبة؟ أعظم سبب يوصلك إلى هذه الحياة الطيبة وهذه الحياة السعيدة المليئة بالطمأنينة ما قاله الله في كتابه: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فما هو الجزاء؟ فلنحيينه حياة طيبة. الله أكبر. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، وفي الآخرة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. نسأل الله من فضله. إذن حياة مستقرة، حياة سعيدة في هذه الدنيا، وأجر عظيم ورحمة ورضوان من الله في الآخرة. نسأل الله من فضله. أول سبب أيها الأحبة الإيمان والعمل. الإيمان والعمل الصالح. قد يقول قائل: نسمع بالإيمان ونعرف أن تعريف الإيمان هو التصديق الجازم بالقلب، التصديق الجازم الذي لا شك فيه ولا ريب. هذا هو تعريف الإيمان، مصطلح معروف، لكن نوضح هذا التعريف أيها الأحبة بصورة تكون واضحة للجميع. أنا الآن أتحدث إليكم، أليس كذلك؟ ولا أحد يشك أنني أمامه وأتحدث إليه. ماذا يسمى هذا؟ يسمى تصديق جازم لا شك فيه ولا ريب أنني أمامكم وأتحدث، لا تشك في هذا، أليس كذلك؟ كذلك الإيمان بالله جل في علاه وملائكته وكتبه ورسله، والإيمان باليوم الآخر والجنة والنار والجزاء والحساب، لا بد أن يكون بمثل هذا وأشد. كما أنك توقن وتجزم أنني أمامك أتحدث إليك، فلا بد أن توقن وتجزم بوجود الله جل في علاه، وتؤمن به وأنه جل في علاه إليه المرجع والمآب، وأن هناك جنة، وأن هناك نار، وأن هناك حساب. كما قال الله: من عمل مثقال ومن يعمل مثقال ذرة، مثقال الذرة سواء كانت حسنة أو سيئة ستجدها أمامك.
إذن أعظم أسباب السعادة أيها الأحبة الإيمان كما عرفناه الآن. ثم بهذا الإيمان أيها الأحبة يقودك مباشرة إلى العمل الصالح. ما هو العمل الصالح؟ هو ما كان موافقا لسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد مباشرة. إذن هذا الإيمان والتصديق الجازم مع هذا العمل الصالح الموافق لسنة النبي صلى الله عليه وسلم يقودك مباشرة بإذن الله إلى الحياة الحياة الطيبة، الحياة السعيدة، الحياة التي مليئة بالسكينة والهدوء والراحة والطمأنينة. يدخل تحت هذا السبب الثاني أيها الأحبة. ولماذا نفرده؟ لأنه ذكره الله في كتابه فقال: ألا بذكر الله ماذا؟ تطمئن القلوب. الله أكبر. عندما تذكر الله جل في علاه يذكرك الله جل في علاه في نفسه. من ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، لا إله إلا الله. ومن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه، وهكذا. إذن أيها الأحبة ذكر الله طمأنينة، ذكر الله سكينة، ذكر الله والله سعادة. ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن وتنشرح وتهدأ وتسكن هذه القلوب أيها الأحبة. لو يذكر الإنسان في مجلس مثلا ملك من ملوك الدنيا يغبط، وهذه طبيعة البشر، ويفرح ويبتهج بهذا الأمر. كيف لما تذكر عند من؟ عند ملك الملوك جل في علاه، كيف يكون حالك؟ كيف تكون سعادتك؟ ذكر الله لا يعدله شيء. وأعظم الذكر أيها الأحبة تلاوة ماذا؟ تلاوة هذا الكتاب العظيم الذي هو كلام الله جل في علاه، الذي فيه قال: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة. إذن والله لا يقودنك مباشرة إلى السعادة والطمأنينة. لما تقول لا إله إلا الله، وهذا من الذكر، وحده لا شريك له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير، في يوم 100 مرة، كأنما اعتقت 4 رقاب من رقاب إسماعيل، وحرز وحفظ لك حتى تمسي، وغيره من الفضائل. لما تسبح الله سبحان الله وبحمده 100 مرة، ماذا يحصل لك؟ غفرت له خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. لا إله إلا الله، في 2 أو 3 دقائق تقوله أو تغفر لك. إذن يبين لنا هذا أيها الأحبة أن ذكر الله جل في علاه سعادة والله وطمأنينة وانشراح. هذا السبب الثاني. السبب الثالث أيها الأحبة الخلق الحسن. ماذا قال الله عن نبيه؟ وإنك لعلى خلق عظيم. ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ بيت في أعلى الجنة لمن أيها الأحبة؟ لمن حسن خلقه. الخلق الحسن يقودك إلى السعادة. لم يجعل الله بيتا في أعلى الجنة لمن حسن خلقه إلا لما يترتب على هذا الخلق من حياة سعيدة وطمأنينة وانشراح في هذه الدنيا قبل الآخرة. النبي صلى الله عليه وسلم من كثر ما كان يبتسم لأصحابه كان يظن أحد أصحابه أنه أحب الصحابة إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فيقول: من أحب الناس إليك؟ فيقول: عائشة. يقول: من الرجال؟ فيقول: أبو بكر. ويقول: من ثم من ثم من، حتى عد النبي صلى الله عليه وسلم ولم يذكر اسمه، وهو قد ظن أنه من كثر ما تبسم النبي صلى الله عليه وسلم في وجهه أنه أحب الصحابة إليه. هذا يدل أيها الأحبة على خلق رفيع كان عليه محمد صلى الله عليه وسلم. ولذلك يقول الله: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. وهذا يدخل في الخلق الحسن. السبب الرابع أيها الأحبة من أسباب السعادة، ونختصر لئلا نثقل عليكم، أن ينظر الإنسان إلى الأمام، ولا ينظر إلى الماضي الحسين أو إلى المواقف أو إلى بعض المسببات التي تبعث له الحزن ويقف عند الأحزان يبكي ولا يقدم لدين الله شيء. لا، النبي صلى الله عليه وسلم: لقد كان لكم في رسول الله ماذا؟ أسوة، قدوة لنا. ماذا أصابه من المصائب؟ ولد يتيم، ثم توفيت أمه وهو لا زال صغير، ثم توفي عمه الذي كان يرعاه، ثم جده، وهكذا وتوالت عليه المصائب. هل وقف عند الأحزان؟ لا والله، بل بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، ولم يقف عند الأطلال والماضي والحزن وما شابه ذلك.
كان يحمل إبراهيم ولده، كان يحمله بين يديه ويقول عندما رأى نفسه تقرقر وتكاد أن تخرج، قال: إن القلب ليحزن وإن العين لتدمع وإنا على فراقك يا إبراهيم لمحزونون، لكن ماذا؟ لا نقول إلا ما يرضي الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. كلنا لله وكلنا إليه راجع. ومضى في هذه الحياة، مضى ينشر هذا الدين ولم يقف عند هذه الأحزان، عام الحزن وغيره من المصائب التي أتته، فهو قدوة لنا نتسلى به ولا نقف عند الماضي بل ننظر إلى الأمام. والأهم من ذلك أيها الأحبة ألا يكون الإنسان سبهللا، لا في عمل الدنيا ولا في عمل الدين، لا في عمل في دينه ينفعه ويشغله بهذا، يشغل وقته بهذا العمل في دين الله، ولا في عمل الدنيا يتكسب من هذا رزقا أو ما شابه ذلك. هذا السبهلل يقود مباشرة إلى إيش؟ إلى أن يكون الشيطان صيد سهل له. هذا اللي سبهلل لا في أمر دينه يشتغل ولا في أمر دنياه صيد سهل للشيطان، ويستهويه الشيطان ثم يريده المهالك والشقاء في الدنيا قبل الآخرة. فالله الله كما قال ابن مسعود، وهذه كلمة ابن مسعود عليه رحمة الله ورضوانه: إني لا أحب الرجل سبهللا، لا في أمر الدنيا ولا في أمر الدين. فالسبهلل هذا الذي تجده مشغول بجواله أو ما شابه ذلك أو بأشياء تافهة، لا في أمر دينه ينشغل ولا في أمر دنياه ومعاشه، هذا يخشى عليه من الشيطان وأن يعيش حياة نكدة عياذا بالله. أيها الأحبة، نختم بالسبب الخامس، وجعلته السبب الأخير لأنه كنز للسعادة، ألا وهو القناعة. القناعة والله إنها كنز السعادة. لماذا؟ النبي صلى الله عليه وسلم تأملوا إلى هذا الحديث، ماذا قال؟ من بات آمنا في سربه معافا في بدنه عنده قوت يومه. الله أكبر. من بات آمنا في سربه معافا في بدنه عنده قوت ماذا؟ شهر ولا سنة؟ قوت يومه. فكأنما حيزت له الدنيا بإيش؟ بحذافيرها، كأنك أعظم ملك. لا إله إلا الله. لكنها لما تزاحمت علينا النعم أنست بعضها بعض، وأصبحنا نتأفف من بعض النعم ولا نشكر الله على هذه النعم التي نحن فيها. والله نعم لا تعد ولا تحصى. فلذلك أيها الأحبة، القناعة والله إنها كنز السعادة الحقيقية، وهذا دليله. فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. متى يكون هذا الشعور عندك؟ عندما تقنع بما لديك، عندما تقنع بما أعطاك الله ووهبك من هذه النعم ومنها. لكن في الدين لا. وسابقوا في دين الله مسابقة إلى الخير، إلى الجنة، نسابق بكل ما نستطيع. في الدنيا والله نقنع، نجد السعادة أمام أعيننا. نسأل الله أن يسعدني وإياكم. طولت عليكم أيها الأحبة، لكن نختم بمثلث السعادة. ما هو مثلث السعادة؟ هي في قوله جل في علا، قوله صلى الله عليه وسلم: إذا أنعم عليه ماذا يعمل؟ إذا جاءتك نعمة ماذا تعمل؟ أشكر الله جل في علاه. إذا أنعم عليه شكر، ولئن شكرتم لأزيدنكم. هذا سبب من أسباب السعادة، بل موضى الله مثلث للسعادة. إذا أنعم عليه شكر، وإذا ابتلي ماذا يعمل؟ صبر. وإنما يوفى الصابرون أجرهم بغير ما في حساب معين، حسنة بعشر أمثالها، لا. الصبر عند الله له أجر مفتوح. وأجرك على من؟ على المولى جل في علاه. إذن كيف يكون الأجر؟ أجر لا حد له ولا نهاية. نسأل الله من فضله، ونسأل الله أن يعافينا ولا يبتلينا. لكن إذا وقع البلاء فاصبر، فإنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. الثالثة ما هي؟ إذا أذنب استغفر، يستغفر في كل ذنب، بل إن بعد الطاعة يستغفر. لماذا؟ لئلا يكون قد قصر في الطاعة. بل يحصى على محمد صلى الله عليه وسلم الذي ما غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، يحصى له في المجلس الواحد كم استغفار؟ 70 استغفارا، وهو المغفور له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. ما حالي وحالك؟ والله إن حاجتنا للاستغفار عظيمة،
حاجتنا إلى الاستغفار عظيمة جدا، وهي سبب والله رئيسي من أسباب السعادة، لما تستغفر الله في كل حينك. إذن هذا مثلث عظيم من مثلث السعادة. إذا جاءتك نعمة اشكر الله عليها، إذا ابتليت اصبر، إذا أذنبت ماذا تعمل؟ تستغفر. لا تترك للشيطان مجال أبدا، بل استغفر واستغفر، ولو أذنبت وأذنبت وأذنبت استغفر، فسوف تجد بإذن الله ربا غفورا رحيما. لكن لا تصر على المعصية. أيها الأحبة، هذه أسباب تقود للسعادة. أسأل الله يجعلني وإياكم من السعداء. اختصرتها في 5 أسباب ومثلث للسعادة، لعلها تنشر ثم يكون لك أجرها يا من نشرتها، ويكون بإذن الله في البيوت حياة مطمئنة، وحياة ملؤها السعادة، وحياة فيها تملأها السكينة والهدوء. أيها الأحبة، حياتنا امتلأت مع وسائل التواصل الاجتماعي وما شابه بشيء من الضجر وشيء من النكد وما شابه ذلك. لا، عش مع الله، والله لتجدن السعادة بين عينيك. أسأل الله أن يسعدني وإياكم سعادة لا شقاوة بعدها أبدا. أسأل الله أن يسعدنا سعادة الأبد. اللهم أسعدنا سعادة لا شقاوة بعدها أبدا، واهدنا هداية لا ضلالة بعدها أبدا، ووفقنا لمرضاتك، وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.